ሰላም ከመየለኹም ክፍሎም እየ ሎማዓንቲ ድማ ፍሉያት ዝኾኑ ቪድዮታት ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ ዘስሕቁ ዘገርሙ ዘደንግፁ ዘባህርሩ ዘተባብዑ ዝቕስቅሱ ኮታስ ከምዚ እውን ኣለድዩ ዘብሉ ፍሉያት ቪድዮታት ኣብ ሕድሕድ ቪድዮ ናተይ ሓሳብ ከካፍለኩም እየ ሕዚ ቀጥታ ናብቲ ቪድዮ ስለ ዝወስደኩም ሳብስክራይብ ብምግባር ጀምሩ ሌትስ ጎ ጋይስ ምርቃ ይሰርሕ እዩ ናይ ወላዲት ምርቃ ድማ ብፍሉይ መንገዲ ይሰርሕ ምርቃ እዚኣ ስምዕዋ ደቀይ ዕድመን ጥዕናን ይሃብኩም ረጎስኩም ወለለም ተዛረኩም ኣለም ይኹነልኩም ዘምሓተይ ውላድኩም ተሓጎሱ ዘምሓተይ ዘይወለድኩም ድማ ፅቡቕ መነባብሮ ይሃብኩም ኣብ ስደት ዘለኹም ዓዲኹም መሊሱ ንብርሃን ሓጎስ የሪኢኹም زمر عزي أحد صارت مثل بر كل مرة أزبها عزي أنت خاتي تنلوا جايز المتعنى نحوكم زولدكم بولدكم تحققوا زولدكم صبونا وراي قولكم عب سدز لكم بسلام عبكم تملسوا صبوا عددك تامكم برهنا نحققوا الرأي تبايد له ما عدتنا برهيو نقصد زخنا تاتكم حما أيزر يمثلنا نمر كل سبج اللي يزر اسمعوا عبيد تصبح كانا اي تعملن اي متصل يركبلا اي فين كا اي تقرا عدي سبي عدي بوي عدي زعابو كل خبري عدي سوا وحشن نمو تقراي يخقنا يزل على فقري انت هلا ولا توي تمرحني تحس كاين عبو حتى هيلكا ها شي الو احبار كاين صحت هلا ولا دقع تصبح كذا مدحني تحس كان حاسب بعد تصبح كذا يبالس شراش توت بتعم نقرن إنه يجزو يبلي تكلي تقدي دمبر عدز تصل جايس يلن of course تكلي السلسلة نسمعيه تقرأ وين كان تقرأ حدي كان خد خير يتمرسل بسر ون تقرأ قريب كان خد خير تكيت يتقرصل بسر قصنا عيه تقرأ مبزحتها قريب كي ياخد كيد يتدلن زاده وحدها انت تقاقير ما بكومنت تقمط لي مرسي بسر خميلات تصلع زعدو طببات دقرسي رقصنا عيه ابدي سابا زلخا ويم دمو عوص زلخا نافقاتك اختمص تدلل لخا ايخا زمد حنت خاص تقبر لعدخا قندما زدرف زخي تقبزي خا فريحه سيلكم بأيو سيلكم بأيو عميق زملكتم قم نقر ززاري قم نقر ززاري حكي بتعمل قرب ملكتي حدار زي قبر عرفتها حدار كتقبر تلها انتاي لها استزاوي دي زيارة أنا أقول عارك تذكره رزي وذكره أي سينجل كله صندحنا زنبرندي مسكيناي حدارك فتني لقاتيو كابز خف أنا بزح سمعتي جوبنا يلون أب صريح غير الجلفة ريهم دو عرسم حداري قوري بناتك حماق جن كصنع العود يمكروا مالتي سلازي تناتك حماق إذا صنع نعمر نصم تناتك صبونا قريهم حدارك قوري يفتنوا أبوزح سبز اللي مثلاً I think أبوزح فريند سيركلز لولا نقري تذكريو مازر ماكينة جزيئة رأيوا واي مازر ماكينة جزيئة أتاكد مالني دو مازر لا يا أخي إيه؟ مالني دو مليا إيه؟ مليا أري يمتشخن مادر جايس تنفحي زبلنا له ذكني أي زبل ترند ملكع أي رمز يعني نالو متفل يا اسمعوا سمعوا تايرو زين سيدسي أي حمدسي تنفحي يدلنا له لاس صحتني إنه ماني ما نفحها قلنا يوم تنفحنا دما محشلنا تتنفح قاك ودرعي ده شق دعالي بشق أبي تنفحنا والله أنا أبي زرفوا
أنت بسرعة يحمدوا لنا له حرر ولو بتخيب بخوك يقولوا لنا له جايز بتعمل كبير ملقطي بسرعة ذات رند زي عجنيتو دانديا ملك على عيرات أنا جانا بزح فيديو اللي سرح الله مثلا أري أهلنا زنسويتك وصاعنا ينكو أهلنا بقى دعر بزح كركر نعرف تخا كتأمن تدلها زعما لغت زي أسمعوا أو شجر للخا خط اللخا الطرف خوخا ما تكلف يا خوخا أصفل يقدر هتودي ما تاخذ لقات عيب اللطي ودنا يودي حبي يا رطي محستي أصفل وقدر هم تصحوه أسمعوا له جزء مقري أسمعوا جزءهم درينا من مقري زاج ما قيد جايس نحلفها تدرارينا دي حزازينا دي جلدي دمنا بينا كن حلفا لنا تكلي ما نسب تماتيو هذا كلاس تدينا لخلت سلسة تخافي الكامل مار زلوا أي مالتي ما قيد مونا لي ذا لو مقبي ذا حدا راح يزا تدري في الله بس كسمعوا خوصت راح لك قصل مونا لي ذا لو مقبي ذا راح يزا راح يزا مونا لي ذا لو مقبي ذا راح يزا راح يزا تكلي بحدار محاز قبضنا أيو سلازي حدار نحاز جايس زعبي ملقتي جايس أوزين نحمل لنا دكة توعت يسمعوا تحمل لكم أوزين በፊት ላይ እኮ ጅንጀና ነበር በቃ የሆነ ወንድ ልጅ ከፈለገ ጀንጅኖ አብስሎ ቴሌግራም ላይ ስንት ሰዓት ሙሉ አሁን እኮ ቀረ ጅንጀና ቀጥታ ወደ ገደለ ነው ወንድ ሁሉ በቃ ቀጥታ ወደ ገደለው በቃ እንተኛ እናርግ ጌታ እንደዛ ነው የምትሉት አይደብርም ግን ቆይ እንዴ በስማም ደግሞ ትዳር የሚፈልግ ወንድ የለም دك توعتي قدم تاينا كساعة كندزي دمارة نقبر لنا ويست جزء يتغيروا دك توعتي حدث الجنجنا قريبهم ويوم بقى قطن دك سيوم لولو قدم كو جنجين كا ابسيد كا بتليجرام صحيف كا قدير كا قلقي لقبر نيرو حزقن جنجنا قرية يتفل زالا زحفتنا تفكلي ودا قدلو يو ودا قدلو كحدا يجي لصبايو ግን ላው ሓዳር ኾነሎ ተገደሉ ጋይስ ሓፍትና ናይ መኪና ቻሌንጅ ጀሚራላ ናይ አዲስ አበባ ታክሲ ብጣዕሚ ተማሪራ ሓዚ ናይ መኪና ቻሌንጅ ይምብርለኹ እያት ዘላ ስስምዑዋ ሰላማት ደቂ ዓደይ ህመይኒ ኢኹም ህዚ ቾኪለ ስለለለኹ ላዋና ጉዳይ ከኣቲ በተለይ ኣብ ሶምንዚ ብመልክዕ ጨና ለበፅሐን ለውና ታክሲ ክፍዒ ክፀወረ ስለለይ ኻልኩ ፕሊዝ وانا نامي صار تشالنج من يدك عادي مكينه خجز نغانغو انا لا لغور لكم نغامي ما نايمن بقى انا اي خالخ هنزي لك نبر اي خير حد يوم لما تنجو او جبو ام حزم دي ملزلو ولا لك او شاور مسوص يوم لجون ايردني ما نايمن انا اي خالخ ما حلتوي حمام بس بقى جايز تكلين حجزا ግን انا حتى لاني ታድሞ ተተንጫው ሞጋዳ ይحيስ ወይስ ዛሜኪና ዚኣ ቻሌንጅ አጀሚርካ መግዛት ስለዚህ ምን ይቀልል ተዘቀለለ ተንሰርሕ ልበለጸ መሲል ይስምዓን ማለት ጋይስ አማዓለ ጉድ ተጀሚሩ ይባሃሉ زحفتنا ድማ ሓደ ናይ መጠንቃታ መልእክት ሒዛላ እስኪ ንስምዕያ ሰላም ሕሜኒኹም ደህና ዲኹም لما عندك كلك متاخو تتنققوا كلكم يمتي ያው አትግረል ሎ ሲቹዌሽን ኩለና እንፈልጦይና همين للو تايم الكيد لو نريو لنا نسمع لنا هنا بالولد أجن أو جزانا لما عنتي كفت خالي نسمع لنا وجه حليفو لك لتفتر نجريك نجركم لنا بزحك زي اللي خانا ما أنا قلنا سمعت لنا عبالنا الفترة مثلنا هنا نمازر لتفتر نجريك نجركم إذا مالت على حدا بحث مالتي مالتيو لأنه مازر بحث مالتي بيتكسان كسالمي لا عدها سفر تخدمه عدها سفر مسخدات بيتكرسان تسالم ولا تملست كروكونشي عدها كروكونشي لبهال عداغا شقالو لبهال سفر نيو امنا شورز سفر عداغا شقارو لبهال سفر يا انيو ناو مسصحت لخونه قلعه كناغراي مزل مازر لالا ابيتنا مسلتو لخونه ነገር ينكامو تخطلتو تخد مالتي اذا مالت مازر اسكال توسن ابارتن اشتي يستاوس لخيل بي نيو ግን
ستيل اختلوا لخي السلو لاني يقبر لخوض إلاتني حزي تخدلاتو تخدمو تمليس على الدحريت أو حنت عنقولو سيدون كف مبلو نيرو كف بلومني حدا قل عين نيرو مجمرات حارة خلتا تخدلو ممز مالتي إنه دحر كوفيلو قلبت خلصيو إلوا مجمرات قلبت عيد بورصة منام حيزو إنه قلبت خلصيو إلوا قلبتها نعيش رايقل عامة حدار يوريدي الجوارات تقدم عيش رايقل عامة حدار لتجوارينا قلبت لتجوارينا قلبتها متقوي وانا تتاجلت اسكاو شعوب بارت درسني اخويا راسينا نشتي يفلت على يستوصل لنا قلبت اوصيكم تلخو امبيلوني نا تتاجل هنا اوصيكم تلخو تزي بلن له كذا ابو سالنا ورا قرشي ابو سالنا ورو نغرات كله وسيدوم سلكاو سيدوم لغرمني بارت لله سلكاو مصادم ليخونس نا موبايل بانكا باسورد خافيتهم خفت الله ما خفيتات لهم مالتي which means بعلا سلاليلا يتخفت لهم إذا مالت سبلي اللي خويني خواني سبني أو ينقصقص له عداقاني أو دكاناتني أو قلنا كلني يمكن كوفي لهم بسلام يوم لوستو ولا وتخرق لهم خاخوني ويتولوا له situation خواني I don't know تهم لانكو but بتشا كوفي لهم يمنو سوير يوم لي حلف لي أسبالتي إنه موبايل بانك خفيتات لهم ترانسفر جيروم وخلو زغرشا ترانسفر جيروم انتني لهم مالتي ما زر دحر التوسن مسنقحت ويمنا من الى صويها اغزابير مسكن انكع بزا احلفو انكع منم لي خونت معناتهم نسمع لنا كاوز اللي قدد لنا يوينا انكع منم لي خونت راح قرش من طول بيزار اسخينا لنا يا خلنا ما زرت لنا كيس اقل شعوب تمسكن اني من ما خونتني ناغان جوجل خلي لك كوري خولي مسات اكيو مستفيننا ما زر يا خيدا لاو بانكي اكاونت منامن نزاتو زحدق العمانነት ተፈልጦ ነው ምንለት ነገር ይላለት ما زر ተፈልጦ منامن ፖሊስ ክሳዓያተ ወይ ብቻ ድሕር ሕዝ መጽኡ ክትቀም ተሞኪሩ ግን ፖሊስ ጣውዒና ነስሮይና ኢሎም ማቶም ባንኪ እና ነገራት ንሰማዕ ለና ለሆነስ ልፍጠርላ ውሽጥ ለባዕልና ነው ለጽብቅ ስለሌለና ሲ ተጠንቀቁ ለማሊና ማዘር እግዚአብሔር መስከን በቃል ለሕሊፉ ወይና ተጠንቀቁ ለማሊ ደቃዓዴ አን ወሕልኹ ጋይስ ብጣዕሚ ሕማቕ ስራሕ ተጀሚር ዘሎ ዝኾነ ማዘር አትራፈን ካልኦትና ግን ዝመልእክት እዚ ሰምዕና ምናልባት ጥንቃቐ ተንገብር ብስሩ በይነኻ ምኻደውን ተዘርብ ምሰብ ምናምን ገለ በተለይ ዓበይቲ ተኾይኖም ገለ ምሰብ ገለ ተትኸዱ ጽቡቕ እዩ ብዝኾነ ግን ካብ መሰረቱ ብስሩ ከምዚ ዓይነት ወንጀላት ናይ ሕጊ ክትትል ተዘይተገይሩ ብጣዕሚ ሓደገኛ ምዃኑ እዮም መቐለ ብተወሳኺ ካብቲ ካልኦት ወንጀላት እንደገና ተወሳኺቲ ሓደሽቲ ወንጀላት ናተኸሰቱ ይሓድር ለው ይመስለኒ ስለዚ እዚ ዝምልከቶ ኣካል ኩሉ እውን ትኩረት ተትገብረሉ ጽቡቕ ይመስል ጋይስ ናብ ምግቢ ብሎግ ዝሰርሑ ሰባት ግን ይጸድቁ ዶ ይመስለኩም እስኪ እዚ ቪድዮ እዚ ይርአይዎ Aduh bobo. Kedai deha. Wajib paham. Deha sebelo. Alat Afrika mulu almost deha yolo. Kam zid bela ምግብታት ኣብ ምጽኻ ኣብ ሚዲያ ምዝርጋሕ ማለት ሓጥያት ዶ ይኸውን ይመስለኩም ማለት ዞም ረሲፒ እዚ ለዘጋጅ እዚኦም ዞም ምግብ ቀሪፆም ቪድዮ ሰሪሖም ኤዲት ገይሮም ገለ ኢሎም ከምዚ ገይሮም ዝርባብና ለወዱና ኣለውሲ ይጸድቁ ዶ ይመስለኩም ግን ከቢድ ኮዩ ቴንክ ዩ ናይ ሎምዓት ቪድዮና ነዚ ይመስል ከም ዝተዘናጋዕኹም ተስፋ ይገብር ሓቢርኩም ስለዝጸናሕኩም سبسكرايب ስለዝገብርኒ ሓሳብ ኣራእያኩም ስለተካፍሉኒ ኣዝየ የመስግን ንቐጻሊ ንኸይንሰኣን ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ሰናይ ግዜ